وصفة فعالة سبحان الله بإذن الله تعالى للزكام والسعال أو الكحة المصحوبة بعدة أعراض مثل آلام الرأس وآلام الحنجرة وارتفاع في درجة الحرارة، كذلك الرعشة. هاد الوصفة البنات كتقوي المناعة، كذلك كتحارب أعراض هاد الفيروس اللي منتشر حاليا. بالنسبة لهاد الوصفة، هذه وصفة اللي زوينة، وصفة اللي طبيعية، مكوناتها طبيعية. بقاو معايا البنات حتى لتتمة الفيديو باش تعرفوا على هاد الوصفة. بالنسبة لهاد الوصفة هذه اللي كتعالج لينا هاد المشاكل او هاد الاعراض اللي عاد ذكرت لكم في بداية الفيديو، كنحتاجوا لها لواحد البصله. بالنسبة للبصله اللي كتكون حمراء، اللي يعني بصله غير صغيرة، كتاخذوها وكتقشروا ليها القشرة الخرجانيه وكتحكوها في واحد الحكاكه. يمكن لكم تطحنوها في طحانه كهربائية او يعني تطحنوها في ال hachoir، يعني لكم الاختيار. يمكن لكم تطحنوها غير بحال هكا او تحكوها غير بحال هكا. من بعد البنات ما كتحكوها كيف ما شفتوا، يعني كتطلق هذاك الماء اللي فيها. كي قلت لكم البنات غير بصله صغيرة، ما تعملوش بصله كبيرة. صافي البنات، يعني من بعد ما حكيتوها بهذه الطريقة هذه، الا خليتوها مازال راه كتبقى كتطلق هذاك الماء ديالها. من بعد كنحتاجوا الزعتر. الزعتر كيف ما شفتوه هو دا موضح في الصورة. الزعتر كذلك غزال بزاف، كيطهر لينا البلغم. واللي عنده شي شخص في العائلة ديالو مريض هاد الايام يدير ليه هاد الوصفة هادي، راه كتقوي المناعة بشكل كبير كبير بزاف. كذلك كتحيد السخفه وكتحيد الكحبه، وبالشفاء ان شاء الله. واي حاجة درناها حنا كنديروا غير الاسباب والتوكل على رب الاسباب. ويا ربي نسالك الشفاء لجميع مرضى المسلمين. بالنسبة لهاد الوصفة هذه كيف قلت لكم، من بعد ما كتدقوا الزعتر مزيان او تطحنوه مزيان، كتاخذوا واحد الصفايه او واحد الشبيكه اللي كتغربلوا فيها هاد البودغ ديال الزعتر، باش كنحصلوا غير على هذيك يعني هذاك البودغ الرقيقة. من بعد كنضيفوها على البصل، هذيك البصله الصغيرة اللي حكيناها، يعني الطريقة راها موضحة. من بعد كنضيفوا معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، كنضيفوها على هاد المكونات وكنخلطوهم مزيان. وصفه اللي سهلة ولكن البنات مفعولها راه غزال، يعني كتعطيكم واحد النتيجة اللي زوينة، يعني من الاسبوع الاول كيبان لكم الفرق. كتخلطوا المكونات ديالكم مزيان. من بعد كتجيبوا واحد الكاس. هاد الوصفة البنات يمكن حتى الوليدات الصغار تعطيوها لهم، يعني الوصفة صالحه للناس الكبار، كذلك حتى الوليدات الصغار يمكن لهم يستافدوا من هاد الوصفة هادي، تنقي لهم الصدر وتخلصهم يعني من الكحبه او السعال. كذلك راه كتهبط لهم حتى الحرارة، يعني الناس اللي كتكون طالعه لهم السخانه ولا الوليدات اللي ما عندهمش المناعة يمكن لهم يتناولوا هاد الكوب هذا. من بعد كيف قلت لكم البنات، بعد ما خلطوا هاد المكونات كتاخذوا واحد الكاس وكديروا فيه تقريبا معلقه فقط، غير معلقه من هاد الخليط هذا، وكتعملوا عليه الماء اللي كيكون سخون مزيان. من بعد كتحليوه بمعلقه ديال العسل، بالحق العسل يكون يعني عسل طبيعي ديال النحل طبيعي. كتعملوا تقريبا معلقه عامرة ديال العسل. الا قدرتوا تناولوه بدون عسل ممكن، بغيتوا تضيفوا ليه العسل يعني ضيفوه ليه العسل، حتى هو راه فيه غير فيتامينات، غير هو يكون العسل طبيعي يعني ماشي عسل السكر. بالنسبة لهاد الوصفة هذه كتاخذوها اخر حاجة يمكن لكم تناولوها قبل ما تدخلوا للفراش ديالكم، يعني كتاخذوها وكتنعسوا مباشرة من بعدها كتنعسوا، يعني ما كتبقاوش يعني كتدوروا ولا كتبقاو فايقين كتفرجوا ولا، يعني اخر حاجة او اخر مشروب اللي يمكن لكم تاخذوه هو هذا المشروب هذا. عاد كتنعسوا كتغطاو مزيان، ما يضربكمش البرد. الا نطوا راه كيضربكم البرد وكي يعني كترجع لكم هذيك الكحبه. اخر مشروب تناولوه هو هذا. وبالنسبة للوصفه اللي كتلقوها في الدار ما كتخليش يعني ما كتحارب انتشار العدوى، كذلك كتنقي لكم الصدر، كتعطي واحد الرائحة اللي كتنتشر لكم في البيت ديالكم، وكتنقي لكم يعني كتحارب الفيروسات اللي كيكونوا عندكم في المنزل. كتاخذوا جوج ديال المندرين، كذلك الا عندكم الحامض ال citron حتى هو يمكن لكم تعملوه بحال الطريقة هذه، او عندكم الزنبوع حتى هو، يعني الزنبوع راه معروف حتى هو يمكن لكم ديروا ليها الطريقة هذه. ولا عندكم الليمون الكبير يعني عملوا ليها الطريقة. اي حاجة عندكم، سواء عندكم الليمون او عندكم الحامض او عندكم يعني الزنبوع. اللي عندكم في هادو ديروا ليها الطريقة هذه اللي غادي نوريكم دابا، راها غزاله بزاف، كتحارب لكم الفيروسات اللي كيكونوا عندكم في المنزل ديالكم. يعني كتحارب انتشار العدوى. الا عندكم شي واحد او شي شخص عندكم في المنزل ديالكم مريض، يعني تطلقوا بهاد الطريقه، يعني صاوبوا هاد الليمون بهاد الطريقة هادي، كتلقاها عندكم في الدار، راه كتعقم لكم الدار غير بهاد الطريقة هادي. كيف ما شفتوا كنحتفظوا بهاد الحبيبات اللي كناخذوا، انا دي وريتهم لكم، كتقطعوهم وكتحتفظوا بهم. غنبقاو على هاد الطريقة هادي حتى كنساليو هادوك المندرينات اللي عندنا او هذاك الليمون ولا يعني الزنبوع، يعني اي حاجة عملتو بهاد الطريقة هادي كتعملوا فيها تقيبات صغار، وكتاخذوا هذوك الحبيبات كتحتفظوا بهم، يعني ما كتخلصوش منهم. انا غنكمل جميع هاد المندرين هذا ونعاودو نتلاقاو. كيف ما شفتم بعد ما تكيتهم كاملين تقبتهم واحتفظت بهذوك يعني هذوك الطريفات صغارين، هذوك الحبيبات كتحتفظوا بهم. من بعد البنات كتاخذوا الكاليبتوس او الاوكاليبتوس، غزال مطهر، كذلك كيحارب لينا الفيروسات، كيحد لينا من انتشار العدوى. بهذه الطريقة هذه كتفرشوه في هذاك المندرين او هذاك الحامض ولا الزنبوع، يعني اي حاجة وجدتو بهذه الطريقة هذه كتفرشوا فيها بهذه الطريقة اوكاليبتوس، كتوزعوه على هذوك جوج مندرينات. قطعوه شوية باش كيدخل لكم يجيكم في القاع كيف بهذه الطريقة هذه. الطريقة البنات راها زوينة، خليوها دائما معتمدة عندكم. كذلك كتخلي واحد الرائحة زوينة في المنزل وكطهر لكم المنزل ديالكم. من بعد كنحتاجوا للشيح. بالنسبة للشيح هو هذا موضح في الصورة، اللي ما عرفش نبته الشيح، الشيح كذلك راه مطهر غزال، كذلك كيطهر لينا المنزل ديالنا وكيحارب لينا الفيروسات اللي كتكون منتشرة عندنا في الهواء. كنحتاجو كذلك المسمار اللي هو القرنفل، يعني كناخذ شوية شوية من جميع هاد الحوايج اللي وريتكم او هاد المكونات اللي وريتكم وكنوضعوهم في هادوك المندرينات بهاد الشكل هكا. وصفه اللي سهلة وزوينه بزاف، وكذلك الرائحة اللي كتطلق في البيت رائعة جدا، واحد الريحة غزاله غزاله بزاف كتطلق في المنزل بهاد الطريقة. دوك الحبيبات اللي حيدنا من المندرين او من القشرة كنوضعوهم كذلك، وكنوضعوا تقريبا 3 ديال الحبات من القرنفل في كل مندرينه او حتى 4 الحبات. هاد الخلطة البنات راه غزاله، كتخلي واحد الرائحة زوينة في المنزل ديالنا وسهلة بزاف. من بعد كناخذوا الفحم، يعني الفحم الا عندكم هذا اللي بحال شكل اقراص، الا ما عندكمش كتعملوا الفحم العادي، كتحطوه فوق البوطه حتى كيسخن مزيان، حتى كيولي احمر، يعني كيسخن مزيان، وكتحطوه فوق هاد المندرينات بهاد الشكل هذا. الطريقة راها موضحة. من بعد كتغطيو عليه، من بعد حتى كتشعل مزيان، يعني هذاك الفحم يشعل مزيان، عاد كتغطيو عليه بهاد الطريقة هادي، كتخليوه شوية راه كيبدا كيطلق هذيك الرائحة اللي نتاع هاد الاعشاب هادي، واحد الرائحة اللي غزاله بزاف، كتعقم لينا المنزل، كذلك كتشموها كتحيد لكم هذاك يعني الناس اللي عندهم التهاب في الحلق يشموا هاد الرائحة هادي، راها غزاله ديال هاد الاعشاب هادي. كيف ما شفتوا يعني القرنفل مع الشيح والاوكاليبتوس غزالين بزاف، كيحاربوا لينا الفيروسات اللي كيكونوا منتشرين في الهواء او في الجو عندنا في المنزل. كذلك الرائحة اللي كتكون كريهة عندنا في المنزل كتخلصوا منها بهاد يعني هاد المندرين هذا، وجدوه بهاد الطريقة هذه، كيخلي لكم واحد الرائحة زوينة في المنزل ديالكم، كذلك كيعقموا لكم وكيخلصكم من يعني بداية يعني فاش كتعاداو كتشموا هاد الرائحة هذه، كتديوها للنيف ديالكم، يعني باليد ديالكم كتحاولوا تهزوا هذاك البخار وكتشموه، راه سبحان الله ما كتبقاش فيكم هذيك الكحبه، وكذلك كتخلصوا من هذوك الفيروسات اللي كيكونوا عندكم في الحلق، او كذلك حتى الا مشات لكم حاسه الشم كتعملوا هذه الطريقة هذه راه كترجع لكم حاسه الشم. كذلك المنزل ديالكم راه كيتعقم وما كيبقاوش الفيروسات. كنتمنى اي واحد عنده هاد الامراض او هاد الاعراض هادو يجرب هاد الوصفة، راها غزاله غزاله.